السلام عليكم غزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناه. فيديو غادي يكون عباره على لي غولو دو برانطون كيف ما كتشوف لا فيديو قدامكم. صراحه هاد لي غولو دو برانطون كيجيو رائعين غزالين بلا ما نشكرهم لكم. المهم اللي مهتمه تبقى مع المقادير في لا فيديو. وبغيت نقول لكم افون تو سمحوا لي بعدا كاينه على الغيبه اللي كنغبر عليكم في يوتيوب، مي الصراحه ما كانش شي بيدي. كنت مريضة دوزنا حقنا الحمد لله ديال هاد الفيروس حتى حنايا وتصابينا به الحمد لله على كل حال، والله يجعلها مغفرة ديال الذنوب. صراحة نهضر لكم على هادشي في نوفيل فيديو في اون اوتر فيديو الصراحة، غير جوست باش نشارك معكم وصفات طبيعية اللي كتطلع المناعة واللي عاونتنا حنا بزاف اننا الحمد لله ما تشديناش الفرج وما احتاجيناش اننا نتوسبيتاليزاو ني غيان دو تو. المهم الا كنتو انتريسي قولوها لي اون كومونتير. ودابا غادي نخليكم مع المقادير ديال لي غولو دو برانطون ديالنا. يلا السلام عليكم. الوغ بالنسبه للمقادير ديال لي نيم ديالنا اولا لي غولو دو برانطون، لي نيم ما طيبينش اولا لي غولو دو برانطون. فغادي نحتاجو هنايا الدجاج اللي كيكون بيان سور مغسول ومرقد في الحامض وكلشي. هنايا مقطع طويل. يمكن لكم اللي ما عندوش اللي ما بغاش يدير الدجاج يدير اللحم، اللي بغى يدير كروفيت اللي متوفر عندكم في الدار ديروه. يمكن لكم ديروا حتى سوريمي، لي باطوني ديال السوريمي حتى هما راه تيجيو مزيانين. انا تنخلطهم بعض المرات كيجيو مخيرين. غادي نحتاجو هنايا لا صالاد شينواز. اللي ما لقاهاش راه كاينه في محلات تجاريه، اللي ما لقاهاش يمكن ليه ياخذ غير الشو بالالوان ديالو الابيض والموف وخيزو، تقطعوهم رقاق. خيزو حكوه في الحكاكه غليظه، ولي شو ديالكم قطعوهم رقيقين بحال هكا كيف ما كتشوفوا هانتوما، كيف ما كيبان لكم بحال هكا، وخدموا بهم. صافي غادي نحتاجو لي غاليت دو ري اولا الاوراق ديال الارز ولا لي فطائر الارز، ها هما تيجيو على هذا الشكل، حتى هما متوفرين في محلات تجاريه. غادي نحتاجو بالنسبه للبهارات ديالنا العطريه ديالنا، غادي نحتاجو هنا سكينجبير طري. انا كنأكد ضروري ديروا سكينجبير طري، ما ديروش سكينجبير غبره. من الاحسن ان الا كان عندكم الطري متوفر كيبقى احسن، لانه هو كيعطي واحد الطيبه زوينه ليهم، كيجي معاهم زوين. هادو صراحه مخيرين في الصيف والله. لي ولو يسون زعما فيهم لا فريشور، وباردين ما كيطيبوا ما حتى شي حاجه، وفي ساع كيوجدوا ما كيعذبوا ما حتى شي حاجه. راكم عارفين دابا الصيف الناس كتقلب غير على الحويجه السهله والحويجه اللي ما كتقل ما حتى شي حاجه. دونك هنايا سكينجبير ديروا لا كونتيتي اللي بغيتو على حسب الكميه ديال الدجاج عندكم هنايا. المهم هو راه كيعطي بنه زوينه، وسورتو الا كان هكا طري. كيف ما قلت لكم هنايا غادي نحتاجو حتى الثومه حتى هي على حسب الكميه ديال الدجاج. هادو انا راه قطعتهم، نقيتهم قشرتهم وقطعتهم رقيقين. غير بقيت كنقطعهم حتى هكا رقاق احسن. انا كنفضل سكينجبير والثومه هكا يتقطعوا رقاق على انهم يداروا بهذيك ديال الثومه اولا يتحكوا بالحكاكه، حيتاش اون فوا كيدوزوا في المقله هكذا كيفقدوا شويه داك المذاق ديالهم. الا طابوا بزاف ما كتبقاش فيهم كاع ديك الطيبه ديالهم، فمن الاحسن سكينجبير هكا ديروه رقيق. غادي نحتاجو عاوتاني مليحه انا نشوفو هنا دايره غير شي شويه، المهم ملح على حسب الذوق. مي بيان سور ردوا البال ان راه كاينه صوص تيرياك صوص صوجا، وكاينه تيرياكي حتى هي راه تيكونوا مالحين. عندنا هنايا معلقه كبيره ديال العسل، اي نوع ديال العسل متوفر عندكم. عندنا هنايا معلقه كبيره ديال الزنجلان، انا عندي هنا الزنجلان راه مغسل ومنقي ومحمر، شاطلي من نسلو. عندي هنايا البزار، نص معلقه صغيره ديال الابزار. انا عندي البزار الابيض، نتوما ديروا البزار الابيض ولا البزار الكحلي متوفر. كيف ما قلت لكم الصوجا، صوص تيرياكي ضروريه. وهنايا لويل دو سيزام، زيت ديال الزنجلان. اللي متوفره عنده الزيت ديال الزنجلان يديرها، اللي ما متوفراش عنده يقدر يعوضها بالزيت البلديه ولا الزيت الروميه، كيبقى داكشي على حسب المتوفر في كل بيت. دونك دابا غادي نبداو. اول حاجه غادي نمارينيو الدجاج ديالنا. المارينات ديال الدجاج ديالنا غادي ناخذوا، هانتوما راه تبان لكم بالمعلقه. غادي ندير واحد الكميه لا باس بها ديال السكينجبير طري، وغادي نديروا واحد الكميه مزيانه ديال الثومه. هادو غادي نخليهم، غادي نحتاجوهم من بعد. هاد شويه ديال السكينجبير والثومه اللي خليت راه غادي نحتاجوهم من بعد. هكا نديروا القبيصه ديالنا د الملحه. صراحه راه ما كياخذوش كاع الوقت بزاف، في زعما ساهلين دغيا دغيا كيوجدوا. الا قدرتوا كاع انكم ديروا الدجاج ديالكم ترقدوه في الليل وتخليوه يبات ليله كامله في الثلاجه يكون احسن. الا ما قدرتوش يمكن لكم ديروها تخليوها واحد نص ساعه ولا ربع ساعه، ولا يمكن لكم كاع. انا بعض المرات بالزربه كنديرها وكندير الدجاج ودغيا دغيا كنطيبو في البلاصه، ما تنتسناش عليه كاع. نديرو البزار،
غادي نديرو واحد المعلقه كبيره ديال صوص الصوجا. فوالا، غادي ندير 2 معلقات كبار ديال صوص تيرياكي. فوالا، غادي ندير واحد المعلقه كبيره ديال l'huile de sésame. صافي غنخلط كلشي مزيان. كتجي بعدا واحد الريحه غزاله فيه رائعه. فوالا، دابا غادي نخلي الدجاج ديالي يتمارين على خاطرو، وغادي ندوز معكم للطريقه كيفاش غادي نكملوا البقيه ديال الحشوه ديالي. دونك دابا غادي ندوزو نوجدو هذا العماره ديالنا باش غادي نعملوا لي غولو دو برينطون ديالنا. المهم انا عندي هنا العماره، عندي هنايا ديجا الدجاج طيبته اللي شرملت معكم، انا راه ديجا طيبته في المقله. يمكن لكم تزيدوا تحمروا اكثر من هكا الا بغيتو نتوما. انا عندي هنايا بالنسبه للعماره انا كيعجبني كندير حتى لداخل شويه ديال النعناع الا كان متوفر عندكم، ولا كنتو كتبغيو. الا ما كنتوش كتبغيو ما ديروش. انا كيعجبني شويه النعناع وحتى الربيع. كاين وحدين كندير فيهم النعناع، وكاين حين كندير فيهم الربيع حتى هويا. صافي، كيف ما قلت لكم بالنسبه لي فيوند انا راه كندير وحدين كندير وحدين بالدجاج وحدين كنديرهم بالسوريمي. دابا هنايا درت لا سلطه شينواز ديالي. هنايا انا راه زدت حكيت لها واحد خيزوه كبيره حيت انا كيعجبني يكون فيها خيزو كتير. غادي نزيد هنايا سكينجبير والثومه اللي خليت، شويه ديال الثومه اللي خليت وسكينجبير طري. كتجي الطيبه الصراحه ديال السكينجبير زوينه فيهم سورتو طري. بحال غادي تصايبوا لا سيزونمون الشلاضه ديالكم. غادي ناخذ هنايا صوص الصوجا، ما ديروش الملحه حيت انا غادي ندير صوص الصوجا راه مالحه وديجا هما راه كديروا ليهم يعني بحال السوشي كديروهم في صوص الصوجا ملي كتبغيو تاكلوهم، كتغمسوا في صوص الصوجا تو سامبلومون. ديروا عينكم ميزانكم. غادي ندير هنايا زيت الزنجلان كما قلت لكم، الا متوفره عندكم لما متوفراش يمكن لكم تعوضوها بالزيت الروميه ولا ويل دو كولزا ولا البلديه كاع الا بغيتو. من الاحسن ديروا الروميه لان البلديه غادا تطلق لكم شي مذاق، تقدر تخسر لكم البنه ديال هادشي. المهم انا غادي ناسيزوني وغادي ندير عيني ميزاني، نذوق ونشوف الملحه ونشوف كلشي. دابا غادي ندير ديك المعلقه ديال الزنجلان. كيجي زوين الزنجلان فيها لداخل مع محمر، كيعطي واحد الطيبه زوينه. صافي غادي ناسيزونيها مزيان بهذا الشيء اللي وريتكم. صافي ودابا غادي نرجع معكم باش ندوزو نداو دونك فوالا ديالي ها هي لا سلطه ديالي راها وجدات. غادي نحطها دو كوتي هي وكاع داكشي اللي غادي نعمر به. هنايا خديت طبسيل ديال الماء، طبسيل كبير درت فيه الماء سخون. هانتوما راه كيبان لكم الماء. هذا هو فين غادي نبقى نطرومبي لي فوي دو ري ديالي. غادي نبقى نغطس لي فوي دو ري ديالي هنا حيت هما قاصحين ما يمكن ليناش نلويوهم. فغادي خصنا ضروري اننا نرطبوهم عاد نخدموا بهم ديك الساعات بيان سور. فوالا غادي نحتاجو عاوتاني واحد المنيدل يكون نقي بيان سور. غادي نحطو هنا، غادي نفزقوه واحد شي شويه البلاصه فين غادا تحط الورقه ديال الروز باش ما تلصقش لينا، حيت هي ملي كتفزق كتبدا تلصق. فزقوا هاد البلاصه مزيان. فوالا غادي نبدا معكم بسم الله. هانتوما الماء سخون حيتاش دغيا. علاش درنا الماء سخون؟ حيتاش دغيا كيطلقوا فيه لي فوي دو ري حيت هما تيكونوا قاصحين. شفتوا يكون الماء سخون باش يطلقوا لكم دغيا. الا درتو الماء بارد غادي تبقاو تسناو بزاف. هانتوما شفتوا دغيا كتعطي الطوع. غنحطها هنا. غادي ندير الثانيه اون اتوندون كوم سا ما نضيعوش الوقت. الا بغيتو ديروا حتى 2 طباصل باش تزربوا ديروهم. دونك غادي نخدم بيدي. جو بريفير نخدم بيدي هكا. غادي ناخذ
لا سالاد شينواز ديالي، القياس اللي بغيتو نتوما على حسب لي غولو ديالكم قداش بغيتوهم يكونوا. غادي ناخذ الدجاج ديالي حتى هويا بحال هكا، المهم نتوما القياس اللي بغيتو. انا غادي ندير وحدين فيهم نعناع وحدين فيهم ربيع المهم نتوما ديروا اللي بغيتو. فوالا بحال هكذا صافي. كتجبدوا بحال غديروا لي سيجار ولا ديال رمضان اللي كنا كنديرو في رمضان، كلشي باقي عاقل على الطويه. صافي نتوما كطويو وانتوما كتزيروا، نتوما كطويو وانتوما كتزيروا. فوالا كيجيو على هذا الشكل لي غولو ديالنا. انا غادي نعاود معكم هذه حتى هي. شفتوا ملي كديروها مور اختها دغيا تعطيكم الطبع. فوالا ندير هنا الاخرى تفزك. فوالا نعاود معكم واحده اخرى. نديرو لا سالاد. ديروا لا كونتيتي ديال لا سالاد اللي بغيتو نتوما ياك. صافي انا هذه غادي ندير فيها سوريمي، ندير فيها واحد الباطوني. صافي غادي ندير فيها هذه الربيع. ديروا غير الوريقات ياك، الوريقات ديال الربيع حتى هما كيعطيو مذاق زوين صراحه. هادشي كيجي فري مع الصيف، كنقلبوا على بحال هادشي وساهلين، ما كياخذوش كاع الوقت بزاف في الخدمه ديالهم في التوجات بلوتو. فوالا ردوا البال شويه مع لافوي مع لافوي دو ري، حيتاش ملي كتبداو تصايبوها كتبدا ماشي كتعجن، مي هي كتلصق دغيا. فهمتوا؟ دابا ما غتحتاجوا ديروا لهم حتى شي حاجه باش تلصقوهم. ها نتوما ها الغولو ديالنا كيجيو هكا، ما كيجيوش زعما كلهم مقادين، كيجيو شويه عشوائيين ولكن كيجيو مهم. هو المذاق كيجي رائع. انا غادي نكمل الكميه ديالي ونرجع لكم. ديالي ها هما لي غولو دو برينطون ديالنا من بعد ما وجدوا كيجيو على هذا الشكل، اولا نسميوهم لي نيم ما طايبينش تو سامبلومون تو كور، اولا لي سيجار. المهم اللي بغيتو نتوما، ولا اصابع الخضر، المهم السميه اللي بغيتو تسميوهم. هما في الاصل سميتهم لي غولو دو برينطون حيتاش هما بصراحه كيجيو رائعين كيجيو على هذا الشكل. انا راه حليت معكم هذه، كتشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل. كتجي هكا اللحمه باينه والخضيره دوك اللوينات صراحه. تقدموهم لضيوفكم، ترافقوا بهم لي بلا ديالكم بوجهكم احمر ولداد. اهم حاجه هو انهم لدادين. غير تبعوا المقادير الوصفه كيف ما حطيتها لكم، ما غادي يجيوكم خطيرين صراحه. والله الا زوينين. انا من نهار درتهم واكتشفتهم ولاو عزازين عليا. وليت زعما ديما كنديرهم ريغوليرمون، سورتو دابا مع الصيف ما كيكون الصاد، ما كتبغيش تاكل شي حاجه اللي هي ثقيله، فكتقلب على شي حاجه اللي بحال هكا تكون زوينه وتكون او ميم طون في النظر زوين وما كتاخذش الوقت بزاف في التوجات ديالها. ما كاين لا طياب لا قليل حتى شي حاجه، ما كاين لا عذاب لا والو. كتخلطوا داكشي ديالكم وكتروليوهم على هذا الشكل هذا. راه يمكن لكم كاع حتى الناس اللي ما بغاوش يروليوهم ولا ما توفريش عندهم الوريقات ديال الروز، يمكن لكم غير هاد الشلوضه تكتفيو بها بوحديتها تاكلوها في هذا الصيف. راه كتجي فريمون لذيذه ورائعه. ايوا هادشي اللي كاين. ما كنقول لكم، كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع الناس اللي كيعزازين عليكم، وما تنساوناش من لي لايك ضروري. ايوا كنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله، والى وصفه قادمه ان شاء الله. خليت لكم راحه البال.